السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا طالعة النهاردة أتكلم في موضوع هو برضو يخص المواضيع اللي أنا بتكلم فيها بس مش بطريقة مباشرة. كنت شفت فيديو كده لسمر اللي هي أختها توفت من قريب دي من كام يوم. سمر في المطبخ كله طبعا عارفها وكده. وأنا طبعا قبل ما أتكلم في أي حاجة أنا بعزيها، ربنا يصبر قلبها يا رب ويربط على قلبها ويصبر والدتها ويصبر اخواتها ويعوضها خير بإذن الله. طبعا اي حد بيموت له حد عايز عليه اخ اخت ام بيبقى حزين وبيبقى مش في وعيه وبيبقى بيعمل حاجات هو مش عارف هو بيعمل ايه وبيخرج عن شعوره، فبيبقى مش عارف يتصرف ازاي وقتها. طبعا هي عملت فيديو الايام اللي فاتت دي واتكلمت فيها على وفاة اختها وعلى المرض اللي كان عند اختها وعلى الحاجات اللي مروا بيها. طبعا احنا ملناش دعوه بالكلام دوت، احنا لنا دعوه بالمجمل اللي بالفيديو. هي قالت حاجه لفتت نظري، بتقول انا عملت حاجه ندمت عليها وطلع اعمل الفيديو دوت علشان احذر الناس منها، عشان محدش يقع في الخطأ دوت او يعمل الحاجه دي، عشان انا ندمت عليها بس انا بدفع ثمنها لحد دلوقتي. ايه هي الحاجه ديت؟ هي بتقول لما والدها توفى وهي كانت صغيره في السن عن كده شويه، بتقول انا ما كنتش مستوعبه، ما كنتش متخيله ان والدي توفى وخلاص هيروح مني يعني او راح مني خلاص. فانا ما كنتش مصدقه وكنت في حاله مش في وعي، وكنت في حاله وحشه جدا. فخرجت عن شعوري وقلت كلام غريب يعني، وقعدت ادعي واقول يا رب ما اشوف الفرح بعد ابويا، يعني يا رب بعد موت ابويا ما اشوفش الفرح تاني. طبعا هي دعوة صعبة قوي وطبعا غلط ندعي حتى لو نقول غصب عننا وفي عز حزننا. لا، بتبقى ساعات ابواب السماء مفتوحة وربنا بيتقبل الدعوة. احنا ربنا ليه اللي بيخرج من بقنا. فاحنا غلط ان احنا ندعي على نفسنا، على اولادنا، على فلوسنا، على اي حاجه. وانا قلت الكلام ده في فيديو قبل كده ان احنا ما ندعيش على انفسنا ولا على اولادنا ولا على اموالنا. الرسول عليه الصلاه والسلام منعنا عن الموضوع دوت، لان بتبقى ابواب السماء مفتوحه وممكن ربنا يتقبل الدعوه ونرجع نندم بعد كده ونقول ده كان من ورا قلبنا. مفيش حاجه اسمها من ورا قلبنا يا جماعة، نخلي بالنا احنا بننطق بايه. وقلت قبل كده برضو في فيديو ان القدر موكل بالنطق، يعني اي حاجة ننطق بيها هتحصل لنا. يعني مثلا ايه، انا حاسس ان في حاجة هتحصل لي، انا حاسس ان انا هقع في مصيبة، انا حاسس ان انا مش هعدي من الموضوع دوت. كل ده بيطلع من بقك ممكن يتنفذ. لا، انا بدل حتى لو انا في مشكله او في هم او في مصيبه او حاجه اقول لا ان شاء الله هطلع من الموضوع دوت، ان شاء الله هطلع من الكرب دوت، ان شاء الله الايام الوحشه دي هتعدي ان شاء الله كده. ما اقعدش اقول لا الايام دي مش هتعدي، ده ايام سودة، ده ايام مش عارفه ايه، ده ايام ايه، ده ايام ايه. غلط، ما نقولش كده. نقول لا ان شاء الله حتى لو الدنيا مقفله في وشنا انطقوا اللي تنطقوا بيه هيحصل. ف... فقلنا قبل كده ان ايه القدر موكل ايه بالنطق. فنخلي بالنا من كلامنا. احنا بقى ممكن الناس تقول انا ما كنتش في وعي، يعني واحده مثلا اختها توفت يا جماعه ولا امها ولا ابوها هي مش في وعيها وطلعت كلام غصب عنها. طب ازاي؟ احنا لازم نكون، طب ما في ناس كتير بيموت لها ناس وما بتطلعش من بقها الكلام ده. الناس دي قادره تتحكم في نفسها ازاي؟ ايه الفرق بيني وبينها ان هي قادره تتحكم في نفسها؟ في ناس تقول لك دي ممكن ايه ايمانها قوي. طب ما احنا ممكن نقوي ايماننا شويه عشان خاطر رب، يعني نحافظ على نفسنا وربنا يعني يعفو عنا في الدنيا ان شاء الله. ممكن نعرف نغير من نفسنا او من كلامنا او نمسك نفسنا وقت المصيبه او وقت الابتلاء. لازم نتعود نمسك نفسنا. بدليل ان هي سمر دي ندمت، هي ندمانه لان هي قالت كده ساعه ابوها من سنين كتير، ودلوقتي هي اختها ماتت بتقول اختي دي فلذت كبدي. يعني مفيش بعد، بتقول انا بموت من بعدها بموت، يعني حالتها وحشه جدا. ورغم كده مسكت نفسها، خلت بالها، عرفت تتحكم في نفسها، عرفت تمسك نفسها، عرفت ما تنطقش بأي حاجة تاني، لأن بتقول أنا بدفع تمن الدعوة دي لحد دلوقتي. يعني هي لما قالت ما اشوفش الفرح تاني بعد أبويا وقالتها من قلبها وبصريخ، بتقول أنا بدفع تمنها لحد دلوقتي. بتقول فعلا فعلا الواحد ما يدعيش على نفسه، لا يدعي على أولاده ولا يدعي، ربنا بيستجاب. فبتقول أنا بدفع تمنها لحد دلوقتي. بتقول أنا ما شفتش يوم حلو في حياتي، حتى لو انتوا شايفين ان هي شافت ايام حلوه او عملت مطعم او عندها قناه او الله اعلم ايه الخفايا، ايه اللي ورا الكاميرا، ايه اللي في البيوت كلها اسرار، ايه اللي في البيوت اللي بيحصل في حاجات كتيره. وبتقول حتى لو حصل لي فرح بعده على طول، يعني لو حصل لها مثلا اي فرحه كده ولا حاجه ما بتلحقش تكمل فرحتها، ما بتلحقش تكمل. ليه؟ بسبب الدعوه اللي هي دعتها ايه على نفسها، ان الفرحه بتاعتها بتروح بسرعه. فرحت النهارده بكره تتنكد، بكره يحصل حاجه، تحصل نكسه، تحصل مصيبه، تحصل حاجه. بتقول انا عايشه كده من ساعه ما ابويا توفى، من ساعه ما دعيت الدعوه دي عايشه على طول ان انا ما بشوفش فعلا يوم فرح في حياتي. رغم اللي انا فيه ده كله بس برضه ما بشوفش يوم فرح، ولو شفت يوم فرح
او شفت حاجة فرحتني او بسطتني في قناتي او عندي او كده، ما بتلحقش تكمل، وتاني يوم بيحصل عندي مصيبة او حاجة وبرجع احزن تاني بسرعة. فهي عندها حق وكلامها صح، وهي بتنصح الناس وانا معاها في الموضوع دوت، لان انا اتكلمت في الموضوع ده قبل كده، وفي ناس مستهونة بالكلام ده. يا جماعة ما تستهونوش ان انتوا تدعوا على نفسكم، او تدعوا على اولادكم، او تدعوا على اموالكم، او تدعوا على اي حد يزعلكم في الحياة او كده، عشان هترجعوا تندموا. ان انتوا ممكن تقولوا احنا بندعي من ورا قلبنا قوي، يعني هي دعوتنا تستجاب؟ هو في ناس تقول لك هو انا شيخ؟ يعني وانا شيخ عشان دعوتي تستجاب؟ هو انا ولي من اولياء الله الصالحين مثلا؟ لا، ملوش علاقه، ملوش علاقه. ابواب السماء مفتوحه، وربنا بيتقبل الدعوه من اي حد من عباده. فانا حبيت اطلع اعمل فيديو ده لوجه الله، وانصح ناس كتير